riz, soja, gingembre. Sésame, soja. Sauce, soja, gingembre. Saumon mariné, edamame. Avocat, chou blanc. Sauce. Sésame wasabi. Ciboulette. Un bout d'ananas, d'api, raspberry, une lame de litchi. فيليب سعادة، سامي عقيل، اثنين لبنانية. أنا باسيوني تو سكي غاسترونومي وسامي باغي، أصحاب من زمان والتقينا على مشروع هو بربول. الفكرة لما بلشت هي بلشت من الباسيون تبعنا بالنسبة للغاسترونومي، وكنا كل مرة نسافر ونجي. سامي عايش بفرنسا، كنا نلاقي على طول نروح على محلات ميشلان إتواليه. عم نشوف انه كانت الاسعار كتير مش اكسسيبل على كل العالم. من هون كانت التريجر تبعنا انه بدنا نعمل شيء ستريت فود ونقدر نطلع فيه على الجاسترونومي وبنفس الوقت يضل اكسسيبل على العالم. هيدي المساج كانت كتير مهمه والشراره اللي بلش منها المشروع. اون فيت ليش بوكي؟ لانه عملنا ايتود كتير كبير. اليوم المارشي كله رايح على كل شيء هيلثي بالانس دايتس، واتس ا بيت اكزوتيك. بعدها نبلش جديد بباريس. سو طلعنا بكونسبت البوكي يلي هو حبينا ناخده لهالمحل الثاني عبر بدنا تواصلنا مع فيليب لوجندر، شيف 3 étoiles ميشلان، يلي il a conçu nos menus وعطانا دي بول سيناتور et même des tartines signature. من هون تعاوننا كمان en parallèle مع ريشارد اورلانسكي. ريشارد اورلانسكي سي ان سكولتور كثير مهم الكل بيعرفه، يلي هو الايماج دو مارك عبر كل التابلويات البيرسوناليزي لبربول بكل فروعاتنا. نحن اليوم عندنا فرعين. اول واحد فتحناه بال سان جيرمان ب 3 بيس رو دو فوجيرار. الثاني جديد هيدا عم يفتح هلا بس غدا تري بروشينمون، ببلش غدا عشاء. هو ب 80 رو دي زارشيف بنص الماري. وهلا اذا الله راد عم ناخذ الثالث بالبوسونيير. سو البلان نكبر ونخلي كل هالبوين اللي عم بتكون ستريت فود اكسسيبل لكل العالم. انا مش على علم البوكي بول، هالقد حلو، هالقد غني، هالقد فيه الوان، وهالقد فاين دايننج كواليتي. Donc voilà, Pokéball, c'est une cuisine hawaïenne, c'est une recomposition. On a aimé de la revisiter, comme l'a dit Philippe, avec Philippe Legendre. Donc c'est un chef très connu, étoilé. On a 3 axes de travail. En fait, Philippe Legendre sur la partie cuisine, un côté artistique pour nos restaurants qui est Richard Orlinski, et on a un troisième axe, c'est la Ligue contre le cancer. Donc en achetant à Barbol, on participe indirectement à la Ligue contre le cancer. En fait, le poké, مثل ما الكل بيعرف, c'est la cuisine hawaïenne. À Toul, c'est à base de riz. En général, c'est de riz vinaigré ou riz nature. بعدين on a la protéine, بتكون en général سمك, كل شيء خضرة. وبنفس الوقت il y a des garnitures. هيدي البوكي تراديسيونيل يلي وين ما تروحوا بتلاقوها. نحن on a totalement revisité, وبما انه كوزين هوايان مع الشيف عنا قدرنا اخذناها لاتوش شوي فرانسيز. on a fait une fusion يلي بيميزنا عن غيرنا كثير انه عندنا 4 باز دو ري. عندنا الري فينيغر يلي هو تراديسيونيل، عندنا ري اكزوتيك يلي هو الري انفوزي مع فروي دو باسيون و fruits exotiques. On a un riz gingembre soja, كمان هيدا ما حدا بيعمله. on a un riz très spécial betterave framboise. Alors اول شيء تنبلش من الباز. نحن الباز ça n'a rien à voir، الباز كتير سبيسيال. بعدين une deuxième couche عم نتكل كتير على السيزام. on a une variété de sésame, sésame soja, sésame wasabi, sésame grillé noir. هول كتير مهمين بيعطوا كل شيء كروستيونس لهيدي البول. بنطلع من بعد الكوش تبع السيزام بنطلع على البروتين. عادة بالبوكي tous les protéines بنحط كل الانغريديون و avec un peu de sauce soja. هيدا c'est le typique. نحن لمحل تاني كتير نستعمل البروتين مع الخضرة كلها مع الصوصات. عندنا 5 صوص كتير سبيسيال، بنخلطهم كلهم on mélange tout. هيدا الإتاب كتير مهم لأنه بيميزنا عن كل شيء اسمه بوكي. puis on met tout ce qui est garniture من فوق، بس كل الgarniture اللي عندنا bien étudié. يعني
كل بول عندنا سواء نحافظ على الكروستيونس سواء اذا الشيء لازم يكون شوي سكري. مشغولين كتير اكيليبري. واخر ايتاب يلي هي تو سكي فروي اكزوتيك وديكوراسيون. نحن vous allez voir هلا كيف نعمل ديكوراسيون كتير مميزه عندنا. بنستعمل دي فلور كومستيبل، بنستعمل دي فروي اكزوتيك حسب الموسم، حسب شو في هلا شو ما في. السلادات تبعنا يلي هي الاليمون الاساسي بهذا الشغل بتبلش معنا اول شيء نحكي بكل شيء. عندنا لي فروي، اون ا فروي دو باسيون، اون ا لي بيرل دو ميرتي كثير مميزين بيعطوا ان جو سكري، الاناناس، دراغون فروت جون، جينجامبر، سيبولات اليمون كثير مهم، لي فيزاليس كمان فروي كثير طيب مع البولات. بعدين بننتقل كل شيء بيتراف، غرناد، كونكومبر، اديمامي، مانغ، افوكا، كاروت، شو بلان، شو روج، اونيون، هولي الباز. ننتقل على البروتين. هون عندنا السومون، كل البروتين تبعنا معمل لهم ماريناد. عندنا السومون كرو، عندنا التون كرو، دوراد، بولي، هيدا اليمون كتير جديد على البوكي. اليو فومي اليمون كتير جديد على البوكي. وبور لي فيجيتاريان عندنا التوفو. بنطلع على الديكوراسيون. الوغ اهم شيء عندنا احنا لي سيزام، عندنا 3 جون دو سيزام. هلا بتدوقهم بتشوف قديش بيعطوا اليمون كتير حلو. وعندنا ديكوراسيون تو سكي بوس، التين، الفيغ، الراسبري، لي فلور كومستيبل، الكومكوات، ستار فروت، هول الاليمونات الاساسيه. نطلع على الجارنيتور. عندنا الجران دو كورج، الكوكونات، الاموند، الكاكاوات، الكرامبريز، الاونيون فري، الوازابي والتشيلي ميكس مع الزعتر اللبناني يلي هو مش مستعمل قبل. هيدا الزعتر شغل الاهل، يعني شغل بيت. وان ميم طون السمك هيدا تشالنج لنا تنمشيه هون. بالنسبه للرز، اول رز عندنا اياه هون يلي هو الري فينيغري. هيدا بيجي تياد، هيدا الرز الوحيد اللي بيجي عندنا تياد. هلا بتشوف كومون اون لو سير. الرز الثاني سي دو ري فوا افيك دو فروي اكزوتيك و باشن فروت. الرز الثالث هو السوجا جينجامبر انفوزي. وهيدا الرز سبيسياليتي بيتراف وفرامبواز. On a nos bols signature réalisés par le chef étoilé Philippe Legendre. Saumon, dorade, thon, poulet, lieu fumé. Sinon, إذا حدا عنده أي allergie أو végétarien, on a des fiches بنعبيها و on peut composer nos propres bols. وهلا رح نعمل بول بولي بازي على ري كتير سبيسيال. هيدا كمان بيميزنا كتير عن غيرنا، هو ري بيتراف فرومبواز. الري بيتراف فرومبواز شغله كتير طيبه، فيها افيه شوي سكري. هون بنمشي باللاير الثانيه يلي هي الوازابي، سيزام وازابي. بيعطي شويه كروستيونس وبنفس الوقت هيك توش حره صغيره. نرجع ننتقل على المايو وازابي. هيك بنكون عملنا كل الباز. ننتقل هلا على البروتين. نحن البولي اللي عم نستعمله بولي روتي دو كاليتي. هلا رح نستعمل الافوكا ورح نستعمل الشو روج ورح نستعمل الكرامبري. الكرامبري بيعمل كونتراست كتير قوي بين البولي تو سكي سالي وسكري. هلا بهالحاله كمان نراجوت الصوص. وكمان احد الاشياء اللي بتميزنا كتير هي الميلونج. هيك نحن اي لقمه بتاكلها بالبول بتكون هوموجين، نقدر ناخذ كل الجو باي بارتي من البول. ننتقل على البول، بننزل الميلانج. تري بيان. وهلا ننتقل على اللي اسمه ميكسينز. فوالا الميكسينز عندنا اهم اليمون هو الاونيون فري. الاونيون فري بيعطي جو كتير طيب وكروستيون على هاي البول. ثاني اليمون يلي عندنا اياه
هو السيبوليت. بعدين بننتقل كمان مرة تانية للسيزام وزبيب. هيك بنكون البول من تحت والبول من فوق فيها كل شيء كروستيونس وسافور كتير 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 قوي. هيدا الباز. هلا بننتقل على الديكوراسيون. الديكوراسيون هي شغله كتير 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 مهمه، لانه هي مش بس ديكوراسيون، هي بنفس الوقت ديكوراسيون وبنفس الوقت عم تعطي ديجو كتير غريبه مع هيدي البول. يعني مثلا البوس دو رادي بيعطي جو كتير قوي، التين بيكسر كل هيدا الجو. On a toujours une fleur والفلور عندنا كومستيبل. سيبوليت اجين من جديد. وعندنا هلا بننتقل على عندنا الصوص السوجا سالي يلي بتمشي معها. لي فيزاليس يلي هن ان بتي ديسير بالنسبه للبول، وبنفس الوقت ان بتي دو ميلون. الشباب لبنانية وعاملين شغل كتير حلو، بيعرفوا قديش بحب البوكي وما قدرت اقول لهم لا على العزيمة. قلت بعمل لهم زيارة وقالوا لي عاملين شي سبيسيال. قعدت افكر بين حالي شو بدي يكون سبيسيال، لك الرز رز والغراض اللي عليه غراض عليه والعجقة عجقة والاخر مثل ما هي. and then بتفوتوا على محل first impression تبعه بتاخد العقل. الالوان روعة، الديكور اللي وراي بجنن، الاضوية عظيمة، القعدة، حتى الصحن حسيت حالي قاعد بفاين دايننج ريستورانت. وبعدين ببلش التحضير. كل صحن اخد وقته، كل صحن فيه مكونات رائعة، كل صحن فيه شغل، اخد شغل كتير. وانتوا عم تاكلوه بتحسوا انه اهتموا فيه. التندوق بتبلش القصة شغلة شغلة، من 4 أنواع رز، مكونات عظيمة، حتى الرز حطوا عليه صوص، إذا أكلتوا المكونات من فوق ما يبقى لكم رز بلا طعمة. واو، an experience. بتبلش فوق بتخلص تحت، من الرزات اللي فيهم طعم كتير حلوة، من القرشة اللي موجودة فوق، من الصوصات المشغول عليهم بطريقة كتير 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 حلوة. It's an experience. الدجاج الشقف المقصوصين صغار صغار، الخضرة سوبر فريش. طب دقيقة نحركش بواحد تاني. هيدا بالشوبستيكس من تحت لفوق، غراض او المكونات مقصوصين صغير ومخلوطين مزبوط. بيوتيفل. 1 لبنانية، 2 شغل نظيف، 3 سوبر باشن واضحة بالفيديوهات اللي شفتوهم وكل واحد حافظ شو عم بيعمل وعم يشتغل من قلبه. 4 كونسبت كتير هين كتير صغير، باب صغير، 6 ب6 ready to be franchised. أنا أكيد خرج يكون بكل بلدان العالم. شيف إتوالي، لقمة طيبة، صحن مرتب، وأكيد باشن وراه. redefining street food and I love it. التارتين عم بيكون في عنا دي ميلونج بريباري، عم بينحطوا بالبرادات، بيطلعوا بس لما نبلش بالتارتين، الباقي كله عم بيكون قدام الزبون. التوست عم تتحمص لايف، بعدين عم نحط كل شيء باز، ان كان الجواكامول، ان كان الفروماج، وات ايفر، وبتنجمع قدام الزبون. هلا 3 تارتين اللي رح نشوفهم. اول تارتين هي السومو، الاليمون الاساسي فيها. ثاني تارتين بولي بيتراف، وثالث تارتين فيجيتاريان فروماج.
حاطين جواكامول بولي. Tartine vegetarian with a twist. هيدا براد البوisson. On a fait un grand choix, beaucoup de recherches pour trouver des boissons vraiment exceptionnelles. Donc je vous les montre. On a l'ice tea bio. On a fait exceptionnellement du cola bio également, qu'on a recherché. On a les limonades bio, trop bonnes, c'est ma préférée d'ailleurs. Du apple ginger, très très bon également. Là on a des infusions thé glacées. Alors, la première c'est à base de pêche. La deuxième c'est à base de basilic. Et ma préférée, c'est l'infusion thé à base de pastèque. Ultra bonne. Là c'est la infusion thé à base de citron. Également des smoothies, toujours bio. Thank you for watching. نحن ناطرينكم عنا بباريس. أول فرع 3 bis rue de Vaugirard بالسيزيام. ثاني فرع 80 rue des Archives بالتروازيام بالماري. وثالث فرع قريبا جدا بالبوissonnière. بس تكونوا بباريس ناطرينكم.